صباح الفل على احلى غاويين في الدنيا، كل سنه وانتم طيبين. القفص ده فيه 4 حمامات، عباره عن ذكرين، ادي ذكر وادي ذكر. تمام، ذكر اهو وادي ذكر اهو، الاتنين اللي جنب بعض دول ذكور، وعباره عن ترتين او نتايتين، ادي نتايه وادي نتايه. تمام، وسع كده ثواني عشان ما تلخبطش اخواتك، ثواني. ادي الذكرين اللي على الشمال وادي الترتين اللي على اليمين. ثواني يا بارد، عشان هو برضو خلف الحاجة، خلف النظام. طب اخواتي بصوا، احنا كده عرفنا الاربع تفراد. نتاية مثلا اهي ونتاية اهي، بس مش ده الغرض. الغرض او السؤال اللي انا عايز اسأله، ان التلات او الاربع حمامات دول فيهم فرد واحد بس هو اللي مش ديلبر. سيبك من الالوان، فيهم فرد واحد بس هو اللي ما يعتبرش ديلبر، والتلاتة التانيين دلابر، باختلاف او بخلاف تهجينهم او تظبيطهم. فيهم الديلبر الهولندي الاصلي، وفيهم الديلبر الالماني الاصلي، تمام، حتى لو انتاج محلي بس هو كده كده اصلي. وفيهم فرد واحد بس هو اللي مش ديلبر. وضح لي انهي الفرد اللي مش ديلبر. ادي اول فرد وشه قريب اهو منك، وادي تاني فرد وشه برضو قريب منك، ادي تالت فرد وشه قريب من حضرتك، تمام، وادي رابع فرد وظبطت لك برضو وشه قريب منك. عرفني في الكومنتات انهي فرد فيهم هو اللي مش ديلبر، وصباح الفل عليك.